السلام عليكم. مشتاقين، شو اخبارك؟ شلونك؟ زين؟ الله يحفظك، شلونك؟ زين؟ حبيبي، شلونك؟ زين؟ الله يسلمك. شو اخبارك؟ بخير الحمد لله. اعذرني تاخرت عليك، الزحامات وكانت هم عندي مواعيد، شلونك؟ زين؟ كان السنة هاي اللعبه. خير ان شاء الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ وين ما وين هالايام؟ والله موجودين. ان شاء الله خير. شنو هاي جاي تعاين؟ هاي الكلاش معدل. هم كلاش؟ صدق كذب؟ قلت لي مشتاق لك وخابرتني، اشتياقك الي بالكلاش؟ صدق كذب؟ بالكلاش اللعبة داخت ناسنا، بهالسوالف والله شيب راسنا، حرماها المرجع تلعبونها، كون بالنقال ما تخلونها، طيعوا امر المرجع تمسحونها، يهون للمرجع انفاسنا، وين واصل يا لبن يا مستوى، كم عامل مطلع كم عامل حوى، الوقت مني خلص المدفع قوى، او بقريتك ينضبط حراسنا، انت رق جنودك وطلع الملك، السياج الورد هو يأمنك، الجواهر كلها تتحول اليك، حتى من تهجم تحصل كاسنا، يهجم بحرقه ويظل شابع تعب، حتى شم نجمه يحصل وانسحب، يجمع اكسير ويظل يجمع ذهب، وبالموارد عنده اسود خازنه، بالقبيله يضيفك يقول لك نعم، يلا ظل عش بيك ما تدز لي دعم، راح ادز 5 بنات ام السهم.